لا يستطيع أي جيش في العالم أن يدعي أنه كان باستطاعته أن يفعل أفضل مما فعله المصريون في تخطيط وإدارة واقتحام قناة السويس. ملخص كتاب مذكرات حرب أكتوبر، تأليف سعد الدين الشاذلي، بصوت ماهر الآغا. إبان حرب أكتوبر التي كانت بقيادة الجيشين المصري والسوري ضد إسرائيل، وبعد أن استطاع المصريون عبور قناة السويس وتدمير خط بارليف، تمكن الإسرائيليون من قلب المعادلة لصالحهم، تاركين إيانا في حيرة أسئلة عدة. كيف استطاع الإسرائيليون الدخول إلى غرب قناة السويس؟ وما الأخطاء التي ارتكبتها القوات المسلحة المصرية؟ والأهم من ذلك، على عاتق من تقع المسؤولية الكبرى؟ هذا ما سأجيب عنه أنا، الفريق سعد الدين الشاذلي، من أسرار وحقائق في مذكراتي عن حرب أكتوبر. الفصل الأول. قامت مصر مع التعاون السوري والدعم الروسي بالاستعداد الذكي قبل بدء الحرب. كان التفكير في الهجوم على العدو المحتل لا ينفك أن يغيب عن أذهاننا طوال الوقت، حتى بعد هزيمتنا عام 1967، وبدأنا بالفعل بالتخطيط للهجوم على إسرائيل، عازمين هذه المرة على الانتصار. لذلك قمت بتقديم دراسة للإمكانيات الحقيقية لقواتنا المسلحة ومقارنتها بالمعلومات التي بحوزتنا عن إسرائيل، ووصلت بهذه الدراسة إلى ما يأتي. أولاً، قواتنا الجوية ضعيفة مقارنة بقوات إسرائيل الجوية. ثانياً، القوات الجوية الدفاعية للقوات المصرية لا بأس بها، لكنها تبقى دفاعية وليست هجومية، لذلك لن تكون قادرة على تقديم تغطية جوية للقوات البرية. ثالثاً، قواتنا البرية متعادلة القوة مع العدو ومتفوقة بالمدفعية، لكن العدو محمي بخط بارليف المنيع الذي كان قادراً على التصدي لقذائفنا. وبناء على هذه التحليلات تبين لي أنه لا سبيل لإرغام العدو على الخروج من سيناء وقطاع غزة، لكن ستساعدنا إمكانياتنا الحالية على الهجوم بهدف عبور قناة السويس واستهداف خط بارليف وتدميره، ومن ثم اتخاذ موقف الدفاع. وبعد ذلك نعد العدة لاحتلال المضائق. وبالفعل قمنا بالتجهيز من خلال خطة أسميناها الخطة بدر. كنا نعلم أن عملية عبور قناة السويس ليست عملية تقليدية، بل تحتاج إلى تنظيم خاص. لذلك قررنا تجزئة المشاكل المتعلقة بقناة السويس إلى مشكلات صغيرة، وحاولنا حل كل مشكلة على حدة. في 24 من أكتوبر في عام 1972 عقد مؤتمر الرئيس السادات، الذي كان الهدف منه معرفة رأي أعضاء المجلس الأعلى للقوات المسلحة في الموقف العسكري، بالإضافة إلى المشكلات التي تواجه قواته. وبدأ المؤتمر بحديث الرئيس السادات عن علاقة مصر بالاتحاد السوفيتي، التي شهدت تحسناً بفضل تدخل الرئيس السوري حافظ الأسد، وانتهت بتزويد الروس لنا بالمعدات اللازمة في المرحلة القادمة. وتبادلنا بعد ذلك النقاش مع الرئيس السادات عن إمكانية استعدادنا لدخول الحرب، واختصر حديثه بشأن دخول الحرب في جملة to be or not to be، أي فلتكن أو لا تكن، والتي عنت الموافقة الضمنية على دخول الحرب. في هذه المرحلة ظننا أن الدعم الروسي سيكون مستمراً ولا تعوقه مشكلة، فهل كانت تلك هي الحقيقة أم حدثت تصعيدات لم تكن متوقعة؟
الفصل الثاني. لم تكن علاقة مصر مع الاتحاد السوفيتي علاقة مستقرة. بدأت العلاقات تتدهور بين مصر والاتحاد السوفيتي لأسباب عدة، كان من بينها رفض الفريق صادق طلب السوفييت بالسماح لأفراد طاقم مشروع تدريبي بالنزول في منطقة مرسى مطروح، إضافة للاتهامات التي وجهت من المخابرات الحربية المصرية إلى بعض الأفراد الروس بتهريب الذهب من مصر إلى الاتحاد السوفيتي. وبلغ تدهور العلاقات أوجه عندما تم طرد المستشارين والوحدات السوفيتية بقرار من الرئيس السادات، والذي أعتقد أنه كان بسبب ضغوط أمريكية سعودية. في بداية عام 1973 بدأت العلاقات المصرية السوفيتية بالتحسن، وكان ذلك حين تزامن طلب الاتحاد السوفيتي بالإذن ل3 ناقلات للتمركز في بورسعيد مع زيارة الدكتور عزيز صدقي رئيس الوزراء إلى موسكو. لذلك اقترحت على الرئيس الموافقة على الإذن حتى نعيد العلاقات بيننا. وافق الرئيس على مقترحي، وعاد الدكتور عزيز صدقي بوعد من القادة السوفييت بأنهم سيقومون بإمداد مصر بأسلحة متقدمة. ونفذ هذا الوعد عندما تمت صفقة الأسلحة في مارس من عام 1973. وسنتعرف في الفصل القادم على دور العرب ودعمهم لمصر في حرب أكتوبر. اقتباس: إسرائيل لا تهتم كثيرا إذا خسرت الأسلحة المتطورة، لكنها تصاب بالهلع إذا خسرت بضع مئات من الأفراد. الفصل الثالث. لعبت غالبية الدول العربية دورا إيجابيا داعما لمصر. وضعت التوصيات بتنفيذ بعض الأمور التي طرحت في اجتماع رؤساء أركان حرب الجيوش العربية في ديسمبر من عام 1972، والتي تلخصت في استمرار تقديم الدعم العسكري من الدول العربية والتزامها بتخصيص 15% على الأقل لتقوم بتطوير الكفاءة القتالية لقواتها المسلحة، وخاصة القوات الجوية والدفاع الجوي. أخيرا أوصيت ببناء قاعدة صناعية حربية حتى نحقق الاكتفاء الذاتي في الصناعات الحربية للجيوش العربية. لقد أظهر العرب بتعاونهم في الحرب ضد إسرائيل صورة مشرفة، إذ شاركت عدة دول كان أبرزها سوريا والعراق والجزائر وليبيا والأردن والمغرب والسعودية والسودان والكويت وتونس، إضافة إلى الدعم المالي من عدة دول أبرزها ليبيا والسعودية والإمارات. أما الدول الباقية فهي لم تشارك في الدعم العسكري لأنها لم تكن تملك ما تقدمه عسكريا في الحرب. بالتأكيد أنه رغم انتصارنا في هذه الحرب إلا أننا وقعنا في أخطاء كثيرة يجب علينا أن نتعلم منها في مواجهاتنا المستقبلية. فما هي تلك الأخطاء؟ وكيف استطعنا بهذه المقومات بدء الحرب وتحقيق تقدم ملحوظ اقترب من أن يكون فوزا عربيا؟ الفصل الرابع. بدأت الحرب وتمكن الجيش المصري من عبور قناة السويس. بدأت معركة العبور في ظهر اليوم 5 من أكتوبر وفق خطة بدر، ومع حلول صباح 7 من أكتوبر من عام 1973 بدأت قواتنا بالدخول على شكل موجات تفصل بينها فوارق زمنية بسيطة حسب الخطة العسكرية، وبمساعدة المهندسين الذين يقومون بفك ثغرات السد الترابي وإصلاح الكباري أي الجسور. كانت قواتنا المسلحة قد حققت نجاحا كبيرا، فقد قمنا بتحطيم خط بارليف في 18 ساعة الأولى بعد أن قمنا بعبور واحد من أصعب الموانع المائية، وكل ذلك بأقل الخسائر مقارنة بخسائر الجانب الإسرائيلي. كان العدو قد قام بتجهيز 5 ألوية مدرعة و300 دبابة ودفع بها إلى جبهة سيناء. ومع صبيحة 8 من أكتوبر كان قد جهز 8 ألوية مدرعة وقسمها إلى 3 فرق في القطاع الشمالي والأوسط والقطاع الجنوبي ليقوم بهجمات متفرقة من عدة اتجاهات، لكن دون جدوى. كانت قواتنا البرية متساوية العدد تقريبا مع قوات العدو، بل
نفوقهم قليلا، لكن إمكانيات التسليح والتجميع لديهم كانت أفضل من إمكانيات قواتنا البرية. إلى هنا كانت الأحداث حليفتنا قبل أن تنحاز إلى إسرائيل. فما الذي قلب المعادلة؟ اقتباس: إن العلم والمعرفة لا حدود لهما، فكلما ازداد الشخص معرفة ازداد إلمامه بما يمكن أن يفعله عندما تعترضه المشكلات. الفصل الخامس: اخترق الجيش الإسرائيلي ثغرة الدفرسوار وفرض حصارا على الجيش الثالث وقناة السويس. لقد تم اتخاذ قرارات سياسية خاطئة في حرب أكتوبر، كان أولها تطوير الهجوم نحو المضائق الذي جر أخطاء أكبر. فتطوير الهجوم لم يكن لصالحنا. كان العدو قد بدأ باستخدام دبابات يصل عددها إلى 900 دبابة بحذر أكثر، فيما كان عدد دباباتنا يصل إلى 400 دبابة، ناهيك عن السيطرة الجوية من قبل الجانب المعادي. وبناء على ذلك نجح العدو في تدمير 250 دبابة، مما أدى إلى انسحاب قواتنا إلى شرقي القناة. في 16 من أكتوبر اخترق العدو عن طريق بضع دبابات غرب القناة، واستطاع أن يبني أول جسر في منطقة الدفرسوار. في ليلتي 20 و21 من أكتوبر التحمت قواتنا مع قوات العدو الإسرائيلي غرب القناة، لكنهم كانوا متفوقين علينا في المدرعات بالإضافة إلى التفوق الجوي الساحق. وفي 23 من أكتوبر وقع جيشنا الثالث رهينة في يد إسرائيل، وأصبح مصيره مرتبطا بالمطالب والشروط التي سوف تطلبها أمريكا وإسرائيل. ولم تتوانى إسرائيل وأمريكا في استغلال ذلك أكبر استغلال، إذ قاموا بإرغامنا على رفع الحصار البحري عنهم، وطالبوا برفع حظر البترول الذي كانت الدول العربية قد فرضته على أمريكا. وقد نفذنا مطالبهم ثمنا لرفع الحصار عن الجيش الثالث. فهل توقفت الخسائر عند هذا الحد أم تفاقمت للأسوأ؟ الفصل السادس: ارتكب الجيش المصري خطأ فادحا بتطوير الهجوم نحو المضائق. كان الهدف الرئيس من الحرب ضد إسرائيل في أكتوبر من عام 1973 عبور قناة السويس والتوقف عند مسافة من 10 إلى 15 كيلومترا شرقي القناة، وليس تطوير الهجوم نحو المضائق كما حاول المشير الجمسي، وهو أحد القادة العسكريين، إخبار العالم عن ذلك من خلال مذكراته. إذ إن فكرة تطوير الهجوم جاءت لاحقا وليس قبل الاستعداد للحرب، باستثناء أنه تم ذكرها في وثيقة مزورة تم إرسالها للجانب السوري من أجل إقناعهم بدخول الحرب، وليس لنية حقيقية في ذلك الوقت بتطبيقها على أرض الواقع. لقد كان واضحا تفوق العدو الإسرائيلي علينا في قواته الجوية، لذلك كانت الخطة أن ندع إسرائيل تهاجم مواقعنا الدفاعية، مما سيولد لديها خسائر في الأفراد والاقتصاد. إضافة إلى ذلك هناك الكثير من الوثائق والشهود التي تثبت أن تطوير الهجوم نحو المضائق لم يكن ضمن الخطة منذ البداية. وجاء رأي الخبراء من خلال دراسة لكتب القادة الكبار في الحرب، من بينهم كتابي وكتاب السادات وكتاب الجمسي، ليؤكدوا أن الخطة منذ البداية لم تكن تهدف لاحتلال المضائق، كما أدلى خبراء آخرون برأيهم بعد دراسة تحليلية لجوانب حرب أكتوبر عن الخطأ الجسيم، وهو التقدم نحو المضائق. فهل كان التقدم نحو المضائق الخطأ الوحيد؟ الفصل السابع: كان دور وزير الحربية والرئيس السادات الدور الأكبر في خسارة حرب أكتوبر. لقد وقع الكثير من الأخطاء الجسيمة في حرب أكتوبر يتحمل أغلبها كل من الرئيس السادات ووزير الحربية أحمد إسماعيل. كان أبرزها عدم المناورات في الحرب، والتي أدت إلى حصار الجيش الثالث، والحذر الشديد من جانب وزير الحربية أحمد إسماعيل، والذي جعله عاجزا عن التصرف أمام إبقاء أو سحب القوات عند اللزوم، وعدم القدرة على التنبؤ، وهذه مهارة أخرى كان يفتقر إليها أحمد إسماعيل، وعدم اتخاذ القرار المناسب في الوقت المناسب، وذلك بسبب العقد النفسية التي حملها معه بعد هزيمة عام 1976، وبسبب إعفائه من منصبه مرتين من قبل جمال عبد الناصر، أصبح بذلك عاجزا عن تحمل المسؤولية.
إضافة لذلك، عدم قبول الرئيس السادات للاقتراح الذي قدمته بضرورة سحب الألوية الأربعة المدرعة من الشرق إلى الغرب، ولو أنه استمع إلي حينها لكنا استطعنا خلال يومي 21 و23 من شهر أكتوبر على حصار الثغرة والحد من انتشارها. أيضا التدخل السياسي في القرارات العسكرية، إذ تكون الكلمة الأخيرة دائما للقرارات السياسية في الأمور العسكرية رغم خبرة الجانب العسكري في الحرب أكثر من السياسي، وبناء على ذلك يجب إلغاء الوظيفة العسكرية لوزير الحربية واقتصار مهامه على الوظيفة السياسية فقط، إذ كلفتنا قرارات وزير الحربية أحمد إسماعيل والرئيس السادات الكثير من الخسائر والأخطاء في حرب أكتوبر. فكرة بارزة من الكتاب: إن اكتفاءنا بذكر الأعمال المجيدة التي تمت خلال حرب أكتوبر وعدم ذكر الأخطاء التي ارتكبت يمكن أن يولد لدى قادة الأجيال التالية شعورا بالتفوق الزائف الذي قد يؤدي إلى ارتكابهم نفس الأخطاء التي ارتكبها آباؤهم وأجدادهم. الخاتمة: كان للقوات المصرية مخطط ناجح في عبور قناة السويس، إذ استطاعت تنفيذ الخطة وتدمير حصون خط بارليف، لكن القرارات السياسية الخاطئة من الرئيس السادات قلبت المعادلة لصالح إسرائيل، حيث تمكنت من عبور ثغرة الدفرسوار وحصار الجيش الثالث ثم حصار قناة السويس. كان موقفا عصيبا قدمت فيه مصر والدول العربية تنازلات لأمريكا وإسرائيل، وتنصل السادات من مسؤولية قراراته الخاطئة ليلقي بها على قادة الجيش الثاني وإقالة قادته.